سلام تعنا هبلي كما يصنحكم خبركم تملكتنا حاصرت زيناتات وشت عدن وصان حزنا لكم قريبنا لنا فلما محبر لمعات تግራይ مستكال جبار سناي SN بريج بلاس بمتحبار عملو قداماي برك بيت تمرتي حاص يوحنس رابعاي مغبا تمهارو يهب كم زلو فالافليطو اتمجمار مغبا اب كيد ممهار مستمهار رؤي لوط يمص مهلاو دما تمهارون ولدن حبيروم اتمغبا ابسو من 3 معلت كم زوهاب زتقسو ممهاران بزون تمهارو كير فودن حقوسات كوينم تمرتهم نخكاتاتلو كم زخلهم وسيخم حبيروم الله ابز حزوان اب 56 ابيات تمرتين لعل 33 شح تمهارو تمساسال مغبنا يوهاب مهلاو نمفلا تخايلي بل صبصاب نسها تسفاي أبزبا دبوب تግራይ ክሳለጥ ዝጸነሐ ወፍር ዕቀባ ሓመድን ማይን ዝሐሸ ኣፈጻጽማ ከም ዝተመዝገበሉ መምርሒ ሕርሻን ገጸርን ልምዓት እታ ዞባ ኣፍሊጡ ኣብ ወረዳ እንዳመኾኒ መፋሰስ ጣብያ ታሕታይ ሓያን መስዋእትን ሓረስቶት ብዝሳለጥ ወፍር ዕቀባ ሓመድን ማይን ንዝቕጽል ስራሕቲ መስኖ ዝሐሸ ለውጢ ከምጸሎም ተስፋ ከም ዘንበሩ ተዛሪቦም ኣብታ ወረዳ ኣብ 26 መፋሰስ 840 ሄክታር መሬት ንምዕቃብ ዝተተሓዘ ትልሚ ብዝግባእ ብምፍጻም ዝሐሸ ስራሕቲ ከም ዝተሰርሐ محدار وردا እንዳመኾኒ ኣይተሓየሎም ረዳኢ ገሊጾም ወፍር ዕቀባ ሓመድን ማይን ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣብ 175 መፋሰስ 5000 ሄክታር መሬት ክዕቀብ ትልሚ ተታሒዙ እቲ ወፍር ምጅማሩ ዘዘኻኸሩ ሓላፍ መምርሒ ሕርሻን ገጠርን ልምዓትን ኣይተመልኣኩ ግርማይ እቲ ትልሚ ብሙሉእነት ከይትግበር ኣብ ትሕቲ ኮማንድ ፖስት ዘለዋ ወረዳታት ስራሕተን ብሙሉእነት ከም ዘይዓመማ ሓቢሮም ከም ጸብጻብ ኣስናቀ መሐመድ توكالي سافاريكوم جنفر سمين اي تمحار قبرسلاسي سافاريكوم إثيوبيا اب تحت فولي تخرت غيرو اب استفلالي كبابيتات حاجز اندا قبر خمزلون مقصلتا زدما نحدار بيت تمرتي عين سوران مقاله 600 شح زواقوم استفلالي ناوت تمرتي حاجز كمز قبره غاليصوم مكتل حلاف بيرو تمرتي اي تكيدان ماريام ولد ميكائيل زعنو مسرته لمعات تمرتي ناب نبر نمملاس اب زقبر برب سافاريكوم إثيوبيا بصحيتي فصم كمزلو بمغلاص اب حدار بيت تمرت عين سوران مقاله زغبرو دغاف صقم ازوم تمهارو زقرف يلوم رسم مرال حداري بيت تمرتي عين سوران مقاله ايتلو الايو تكا سفاريكوم إثيوبيا صقمناو تمرت تا بيت تمرتن مفتاح زوسدو تبغسو زنقاد كم زخونه غليصوم تمهارو حداري بيت تمرتي عين سوران مقاله بوغنوم بسنك حصرتناوتي اب كيدي ممهار مستمهار انقفات كم زغطموم بمغلاص نتس تغبرلهم حاجز بممسكا قصال كخونون تلابيوم كم صصاب يوحنا والله بانكي أوروميان 50 صقومات محبرسب مسلم صوم رمضان مخنيا بمقبار نحدحدهم 10 كيلو فينو 5 لتر زيت نجون حاجز كيرلو اتحجز نزلوم كبيت صقم بوسن ملكع زقاللو مخانو تحجزت وغنات مسغاناوم اقريبوم አለው አካይድ ስራሕ ባንክ ኦሮሚያ ጨንፈር ዓድ ሐቂ አይተጎይቶም ደሳለኝ ባንኮም ጸገብ ማህበረሰብ ሙስሊም ንምቅላል استفلالي ስራሕቲ ቁጠባ ይሳለጡ ምህላውን በመሕባር اتحجز ለ120 ሺህ ወጻ አስተገበረሉ መኻኑም حبيروم ዋና ጸሐፊ ሐፈሻው ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሐጂ መሐመድ ካሕሳይ ባንክ ኦሮሚያ መበል 1446 ጾም ረመዳን ምክንያት በመግባር ዝገበሩ ወደገፍ በመምስጋን በፍላይ ማህበረሰብ ሙስሊም ካብ ዘለዎ ማህበረ ቁጠባው ጸገም ዝናገፈሉ ዕድል አመምችቻው ልዑል ብጽሒት ከም ዘለዎ አረዲኦም حصرت زينات الساعات زازمنا لوام قبر كدان مساكم صنيحه زينات التلفزيون تግራይ حزون قصلتيهم مسانا صنح